ليش لازم تقطع تناول السكر؟ وما هي الأضرار التي لا يتحدثون عنها بشكل مبسط وواضح للناس؟ ما هي دكتور؟ تابع الفيديو. مرحبا متابعينا الاعزاء ومشاهدين الجدد، معكم دكتور فراس العلي، وحييكم اينما كنتم على قناتكم الطبيه. الملايين من الناس يتناول السكر بكميات كبيره، والكثير منا يرغب بقيام بثوره صحيه للتخلص من الاحتلال السكري لجسمه، ولكن لا يوجد دافع كبير عند الناس لكي ياخذوا هذه الخطوه، ولذلك يجب عليهم اقناع عقلهم بترك السكر. تحدثت عن هذا الموضوع، عن انك لا تقطع السكر بطريقة مباشرة وبطريقة سريعة لكي لا تحدث أضرار على صحتك. يمكنك متابعة هذا الفيديو على الرابط هنا. وفي الحلقة الماضية تكلمت عن تجربتي لمدة 1 و3 أشهر قاطع لتناول السكر، وما هي الأسرار التي قاسمتها معكم لكي تتعرفوا على تجربتي وعلى طريقتي السهلة للتخلص من تناول السكر نهائيا بشكل صحي وبسيط وبدون متاعب. اليوم حبيت أساعدكم بأخذكم لقرار التوقف عن تناول السكر عن طريق إعطاكم معلومات بالنسبة للأضرار الصحية بطريقة مبسطة وعلى شكل سلايدات. وهيا بنا. طبعا أضرار تناول السكر معروفة للكثير، ولكن خلينا نتعرف على أهمها وأخطرها ونشرحها بطريقة بسيطة. زيادة الوزن. الكثير منا وأنا منكم معاني من زيادة الوزن والسمنة، وهاي السكر والسكريات تنطي طاقة سريعة، وإذا ما استعملنا هذه الطاقة تؤدي إلى تراكم الدهون ويعاني الكثير منا من زيادة الوزن. طبعا من خلال تجربتي بقطع لتناول السكر كما ذكرت سابقا ل1 و3 أشهر، لأكون صادق معكم وللتاريخ ولنفسي، قطع لتناول السكر لم يساعدني بشكل مباشر على التخلص السريع من زيادة الوزن، ولذلك أعتقد أنه هذا الموضوع بالنسبة لتناول السكر يعتمد من شخص إلى آخر، فيعني هو مو العامل الوحيد الذي يساعد على زيادة الوزن والسمنة، ولكن الكثير يعاني من هذه المشكلة. وأحد هذه المشاكل هي زيادة تناولنا للسكر. النقطة التالية والمهمة والتي ليس لها علاقة فقط بزيادة الوزن ولكن بشكل عام هي مشاكل القلب. تناول السكر بكميات كبيرة يرفع من خطر الإصابة بأمراض القلب، وإحنا في مجتمعاتنا يتناولون السكر بكميات كبيرة وكميات غير مبررة للأسف، ناهيك عن شرب المياه الغازية. فهاي مشكلة كبيرة بالنسبة لمشاكل القلب. تناول السكر بكميات كبيرة يمكن أن يؤثر سلبا على الأوعية الدموية، وهذا السلايد الآن سوف نتعرف على التأثيرات السلبية على الأوعية الدموية التي يسببها السكر. وهيا بنا. أول شيء يسوي التهابات بالأوعية الدموية، مما يزيد من خطر إصابتنا بأمراض مختلفة في القلب. الأوعية الدموية عندما نستعمل السكر الكثير هذا يؤدي إلى التهاب، إلى إعطاء حالة صعبة للأوعية الدموية للقيام بوظائفها، وخاصة بعد إصابتنا بالجائحة المعروفة للجميع، وخلينا نقول اسمها وأجري على الله، بعد إصابتنا بالكورونا. هذا الشيء ما يحب يتحدث عنه الكثير من الأطباء للأسف، ولكن يجب التحدث عن هذا الموضوع وأجري على الله، وخليها تكون صدقة جارية عني وعن والدي يوم لا تنفعه أو لا ينفع مالا ولا بنون. هذا الشيء الأوعية الدموية عندك تعبانة. السكر أيضا يعمل على زيادة لزوجة الدم، يعني يكون عندك الأوعية الدموية مثل الطريق والشاحنة هي الدم، ويكون وزن الشاحنة أو الشحنة كبير لأنها لزوجته كبيرة، فهذا يؤدي إلى مشاكل صحية كثيرة، لأن الدم يجري بطريقة بطيئة، والقلب هو عبارة عن مضخة، فلكي يضخ القلب هذا الدم مرة أخرى يكون للدم أو للقلب لزوجة، يتطلب لزوجة دم معينة.
خلينا نتخيل هذا الموضوع مثل محرك السيارة. محرك السيارة، كل محرك للسيارة له زيت مخصص من المصنع، فإذا وضعت زيت آخر أثقل من الموصى عليه من المصنع، هذا يؤدي إلى تلف المحرك فيما بعد. وهذا نفس الشيء مع القلب. هذه النقطة الأولى، أنه التهابات الأوعية الدموية. ثاني شيء تصلب الشرايين. الاستهلاك المفرط للسكر يمكن أن يساهم في تصلب الشرايين، مما يقلل من مرونتها ويزيد خطر حدوث الجلطات. عندنا زيادة لزوج الدم، عندنا التهاب الأوعية الدموية، عندنا تصلب الشرايين يقلل من مرونتها. هذا كله يعمل ويصنع أجواء ملائمة جدا لظهور الجلطات، وخاصة بعد الجائحة اللي أنا ذكرتها قبل قليل. ولذلك هذا ينطي أسباب كثيرة. ليش؟ للأسف في وقتنا الحاضر وفي قبل كم سنة صار الموت المفاجئ، وكثير من الشباب كانوا يتعرضون للجلطات. هذا الجواب الموجود. وطبعا السكر يلعب دور في هذا الشيء. طيب، خلينا نتعرف على النقطة الثالثة بالنسبة للأوعية الدموية. إذا صار عندنا زيادة لزوجة الدم وتصلب الشرايين ومشاكل بالشرايين والأوعية الدموية، هذا كله مع بعضه يؤدي إلى ارتفاع ضغط الدم. وهالناس تعالج ارتفاع ضغط الدم، إذا ما عدلت من سلوكك اليومي، سلوكك الغذائي، إذا ما كان نظامك صحي، فما راح تساعدك أي نوع من أنواع الأدوية أو الحبوب. خلينا نتعرف الآن عن المشاكل الأخرى والأمراض التي يسببها زيادتنا لتناول السكر. مرض السكر من النوع الثاني. تحدثت في الحلقات السابقة أنه يا جماعة، يا إخواني، يا أخواتي، أرجو الحذر. إحنا في تاريخنا العائلي المرضي، التاريخ المرضي للعائلة، في كل عائلة يوجد عندنا هذا التاريخ المرضي مع مرض السكر من النوع الثاني. فنحن مهيئون للأسف، وربنا يشفي جميع من يعاني من هذا المرض الصعب وهو مرض السكري. نحن مهيئون للإصابة للأسف، لأن عندنا من الطرفين يوجد ناس، يعني من جهة الأب ومن جهة الأم يوجد ناس أقرباء لنا مصابون بهذا الداء. فأنت أما تزيد الطين بلة وتأكل كمية كبيرة من السكر والحلويات، هذا يؤدي إلى مشاكل كبيرة. تذكرت الآن، تحدثت عن موضوع مهم جدا في شهر رمضان المبارك. شلون ممكن أنه في شهر رمضان المبارك تؤدي وتدمر البنكرياس وقد تصاب بالسكر من النوع الثاني؟ وما هي الأسباب؟ وليش أنت تقوم بهذا الخطأ الكبير أثناء شهر رمضان المبارك؟ تحدثت عنه في فيديو مهم، للأسف لم يلقى مشاهدات لأسباب لا أعرفها. يمكنك مشاهدة هذا الفيديو على الرابط هنا. أرجو منك أن مشاهدته لكي تعرف وتتعرف عن الأخطاء اللي إحنا نقوم بها أثناء شهر رمضان المبارك. المشكلة كما أقول دائما مو بشهر رمضان ولا بالصوم، المشكلة بينا إحنا وبعاداتنا الغذائية الغير صحيحة. زين، خلينا نتكلم عن النقطة التالية بطريقة سريعة. الكبد الدهني. الكبد أيضا يتأثر بزيادة الوزن. السكر ينطيك زيادة وزن، ينطيك المشاكل بضغط الدم. الكبد، حتى الكبد يعاني. الكبد ويكون الكبد دهني يؤدي إلى مشاكل كثيرة جدا. إن شاء الله بالمستقبل نخصص حلقات عن هذا الموضوع. مشاكل جلدية، وخاصة عند أخواتي النساء، مشاكل جلدية كثيرة. وعند البنات الشباب، حب الشباب الدائم يعالجوا من دكتور جلدية إلى دكتور آخر، والمشكلة يكون عندها في زيادة مفرطة بشرب تناول السكر أو شرب عندنا المنتجات أو أكل المنتجات اللي تحتوي على كمية من السكر كبيرة. فما يخلوا كريم، ما يخلوا طبيب، ما يخلوا شيء إلا ويعملوه، ولكن ما يفيد، لأن بسبب ارتفاع نسبة تناولهم للسكر. فالمشاكل الجلدية أيضا تنطي هذه المشكلة. مشاكل الهضم، الكثير يعاني منا من مشاكل هضمية كثيرة. انتفاخ، عندك مشاكل عسر هضم، مشاكل كثيرة لا تعد ولا تحصى. وكل ما تروح على طبيب أو تشكي لك شكوى يقول لك
القولون العصبي. كل شيء أي واحد تقول له السلام عليكم شلونك دكتور يقول لك القولون العصبي. راح نتحدث ونخصص حلقات عن هذا الموضوع، عن هذه العلاقة اللي يحطوا كل مشاكل الجهاز الهضمي على القولون العصبي. يوجد مشاكل كثيرة، ومنها تناولنا للسكر والحلويات بكميات كبيرة، هذا يؤدي إلى عسر هضم، يؤدي إلى مشاكل كثيرة. نخصص حلقات عن هذا الموضوع لكي لا نطول الفيديوهات. نتحدث عن تسوس الأسنان، وهذه معلومة 1000%، وأرجو من أصدقائي أطباء الأسنان، وعندي أصدقاء كثيرون، أن يسامحوني، لأن أعطيكم سر لصحة الأسنان هي عدم تناولك للسكر. السكر من أقوى الأشياء التي تعمل على زيادة تسوس الأسنان. يعني 50% من شغل إخواني الأطباء الأسنان وما يزعلوا مني بسبب تناولنا للسكر بكميات كبيرة وللحلويات، وهذا الشيء يؤدي إلى تسوس الأسنان. بس تقطع تناول السكر تحس إنه فعلا أسنانك أصبحت بشكل أفضل، ولكن طبعا يجب أن تقوم هذا في وقته، لأن إذا بدأ التسوس للأسف ما راح يفيدك بشكل كبير قطعك لتناول السكر. طبعا يحمي الأسنان الأخرى، وهذا لا يمنعك من مراجعة أطباء الأسنان وفحص أسنانك بشكل دوري. النقطة التالية الحالة النفسية، وخاصة أو الصحة النفسية، وخاصة لأخواتنا النساء. السكر كما ذكرت في الحلقات السابقة يلعب دور يعني خبيث في الجسم، يعني يكون محبوب للدماغ لأن ينطي طاقة سريعة، يحسسه بالنشوة بالارتياح، ولكن هذا الشيء يفقده بطريقة سريعة بسبب أنه السكر طاقة سريعة، ويؤدي إلى مشاكل بنسبة إفراز الأنسولين، ويؤدي إلى الخمول، التعب، تقلب الحالة النفسية، تعكير المزاج. يكون هناك حتى نوع من الأجريس أو العنف، يكون قاسي أو يكون يعني جاف الإنسان، يعني يكون يعني شو بالعربي إنه ما يكون يعني طيب، يتغير مزاجه بطريقة سريعة، وطبعا ممكن يؤدي إلى الاكتئاب أو الخمول. هذا الشيء أيضا، وخاصة لأخواتنا النساء. وما دام جبنا سيرة أخواتنا النساء، حبيت أهنيهم بعيد المرأة اللي كان يوم أمس، وطبعا ممكن يؤثر على صحة النساء ويؤثر على الهرمونات وصحة المرأة بشكل عام. هذه نقطة مهمة جدا. وطبعا تكلمنا عن البشرة والمشاكل الجلدية أيضا. النساء أكثر عرضة بهذه المشاكل. طبعا جميع هذه الأمور تنطيك فرصة لاتخاذك قرار بقطع تناول السكر، ولكن لا تقطع تناول السكر بشكل سريع ومفاجئ. مرة أخرى تكلمت عن هذا الموضوع وعن قيامك بثورة صحية مباركة بطريقة سريعة، يكون هذا شيء خاطئ يعرضك لمشاكل صحية أنت بغنى عنها. أحاول قدر الإمكان أبسط الأمور وأعمل سلايدات ولكي أنشر الوعي ولكي أساعد أكبر عدد من الناس. أحبكم بالله، وإلى الحلقة التالية، وأشكركم على دعمكم وتشجيعكم لي، وإلى اللقاء.